ايه. خلاص، وما زال يموت التريس. ساعات. حتى 10 ساعات، حتى يومين. لا، الدولة قالت لك برا خش غادي واقبض على حد ودير مشاكل. ما قبضوش على حد. باهي، وين الخمسة اللي قابضين عليهم ثانيين وين؟ وين؟ هذه أي خمسة؟ خمسة اسمها مازال مفقودين. شهرين ما قبضوش على ولا واحد. من المجلس العسكري قال لهم ممنوع تقبضوا على أي مخلوق. قاعدين في المقر بتاعهم. باهي، توا اللي شادين اللي بعد المشكلة. عبد العزيز النفحة. الخمسة أشخاص وين؟ كلهم هذوما اللي يشبوا على الكتيبة. تعال، وين؟ هو بعد الكتيبة، بعد الهجوم. بعد شاهد عيان. بعد الهجوم. تعال جاي. وين؟ وين؟ هيا، غير افتح الطريق، افتح. يمكن ما طيرناش يا معمر، كانوا بيمشوا هيك هذا. كان قعدت معمر. كفاية يا شباب. صفي واحدة، لوح واحدة. لا، كفاية، لو سمحت. لو سمحت. لا، لو سمحت. ما تصورش انت، شنو انت صحفي انت؟ نعم. صحفي، صحفي. حاول السنة الواحدة غادي كمل. شوية، شوية. شوية. شوية، شوية. شوية. حول، حول، حول. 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 تبارك زارهم هذوما، تبارك. تبارك. مش هيك، مش هيك، مش هيك. مش هيك. قعمز يا رجل، قعمز مكانك وتسك. قعمز مكانك وتسك. امشي. امشي يا راجل. امشي. امشي. اركب. فكها منك من ذكر. عدي يا راجل. فكها منك. امشي. امشي. خلاص، خلاص. اركب، اركب سيارتك. اركب سيارتك. اركب سيارتك. سيارتك، اركب، اركب سيارتك. اركب سيارتك. اركب سيارتك. الله أكبر. الله أكبر. كبر حتى انت. الله أكبر. بالك، تفرض سلاح على راجل، بالك هذه راه. هذه عندك انت، هذه راه. ايوه، عندك انت هذه راه. التريس ما يفرضوش عليهم سلاحهم راه. صلي يا راجل. ما يفرضوش عليهم سلاحهم التريس هم. يا جو من راسي. ايش تفرض علي جرمي انت سلاح؟ ايه، ايه، ايه. زنتان، هاي روحك. زنتان. خلاص. والله يكبرها لك يا الله، اكبر كبيرها. الله العظيم. هم قاعدين من غادي من الجهة الثانية، الله. خد بالك. خد بالك تلوي. اركب سيارتك تسك. اركب. خذ زاوية. خلاص. انت ما تحبش الحرية. هي شوف فيها. ما تصورش انت يا راجل، احنا نحكي في موضوع، ما تصورش. والله ما فيها حاجة. يا سيدي التصوير هذا، التصوير هذا بالإذن. احنا بنقولوا حتى وزير الدفاع موجود معنا ونحل الاشكالية. انا جاي ولا مش جاي؟ امال انا جاي ليش؟ جاي نلعب؟ عارفينك، احنا نوثقوا في الكلام هذا بالطريقة اللي احنا. خلينا نحكي مع الراجل، مش على الاقل. تفضل استاذ، تفضل استاذ، تفضل. الكاميرا حقيقة ما يحبوها، مش الحقيقة. سألوا بعدين، أي واحد يسأل. وزير ما نستفيد منه. والله ما يقبل قبلية. كيف بالله عليك تلاقي المسجل بتاع الطاغي يقول مؤتمرات امس. الله أكبر، الله أكبر.